فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زوفا فقلت له أعوذك بالله يا أبا من الزوف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا زهدا وإذا بوالدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء الصلوات وقال السلام عليك يا جد يا رسول الله يا تأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضك قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا زهدا وإذا بوالدي الحسين عليه السلام صلوات. قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء صلوات وقال السلام عليك يا جد السلام عليك يا من اختاره الله وتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام صلوات وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها رايحة أخي وابن أمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء صلوات وقال السلام عليك يا رسول الله يا تأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصيه وخليفتي وصاحب لواي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بذاتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأومأ بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء
أهل بيتي وخاصته وهمته لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمون ما يؤلمهم ويحزنون ما يحزنهم أنا حرب لمن حربهم وسل لمن سلموا ذل لمن آداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلوات. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إنما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمر منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبتها هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومهد الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها الصلوات. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي والأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلال إنما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمر منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبينا الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا الصلوات. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة الصلوات. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجي ما ذكر خبرنا هذا. التماس سے دعا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا فرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد لخمسة نطف بحار الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. یا اللہ یا رحمان یا رحیم پروردگار عالم تجھے واسطہ ہے محمد اور آل محمد کا ذکر محمد و آل محمد کی ابتدا قرآن پاک کی تلاوت حدیث قصہ کی تلاوت سے آغاز کیا ہے. میرے مالک تجھے واسطہ ہے آل محمد کا اس فرش عزا کو اپنی بارگاہ میں شرف مقبولیت عطا فرما. میرے مالک تجھے واسطہ ہے آل محمد کا بانیان مجالس کی توفیقات میں اضافہ فرما. میرے مالک تجھے واسطہ ہے آل محمد کا جتنے بھی مومنین و مومنات مسلمین و مسلمات محبان محمد و آل محمد بانیان مجالس کے آباء و اجداد جو بھی دنیا سے پردہ کر گئے ہیں میرے مالک اس ذکر کا ثواب ان کے نام اعمال میں شامل فرما. درجات میں بلندی عطا فرما.
آل محمد کی شفاعت نصیب فرما۔ میرے مالک تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تیرے احسانات قدیم ہیں، اپنے قدیم احسانات کے واسطے ہم پہ اپنا رحم و کرم فرما۔ اے میرے اللہ تو مالک ہے روز جزا کا، تو مالک ہے روز آخرت کا، ہم خطا کار ہیں، گناہ گار ہیں۔ اے اللہ ہم تیرے بندے ہیں، تیرے حبیب کے امتی ہیں، محمد و آل محمد سے محبت رکھتے ہیں۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کی بخشش فرما، ہمارے حال پہ رحم فرما، ہم پہ وہ بوجھ نہ ڈال جس کی اٹھانے میں ہم میں ہمت نہیں۔ اے اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، نماز پنجگانہ قائم کرنے کی توفیق عطا فرما، عرضی و سماوی آفات و بلیات سے محفوظ فرما۔ ہم سب کو حج بیت اللہ اور چہاردہ معصومین علیہ السلام کی زیارت سے مشرف فرما۔ پروردگار عالم جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، جو مقروض ہیں اپنے غائب کے خزانوں سے وسیع رزق عطا فرما، جو بے اولاد ہیں میرے مالک ان کو نیک اور صالحہ اولاد نرینہ عطا فرما، جن کو اولاد دی ہے میرے مالک ان کو نیک بنا، ماں باپ کا فرما بردار بنا۔ میرے مالک جو بیمار ہیں ان کو شفا یابی عطا فرما، جو بے گناہ قیدی ہیں ان کو رہائی عطا فرما، طالب علموں کے علم میں اضافہ فرما، امتحانات میں کامیابیاں عطا فرما، ملک پاکستان کی حفاظت فرما، جہاں جہاں کلمہ گو آباد ہیں میرے مالک ان کی محفظت فرما، بالخصوص میرے مالک فلسطین کے مسلمانوں کی غائبانہ مدد عطا فرما۔ میرے مالک تجھے واسطہ ہے آل محمد کا، ہماری سب دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ سب دعاؤں کی ایک ہی دعا ہے، یوسف زہرا کے ظہور میں تعجیل عطا فرما۔ اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائی فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعات اللیل والنہار، ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا، حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا۔ یا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ قائم آل محمد۔